مستر نايف. أمه وأبوه ماتوا على بكير، صار لحاله، ما حدا اعتنى فيه. كان محيط كل اللي حواليه قاسي، صار يكره الكل. دايما يا عمو. شو هو الأمل؟ So cute. كل شي عم بنمر فيه هلا رح يصير ماضي. أهلين شاكر. نايف.